هاي تحياتي والسلام عليكم، معكم رياض العبادي من هولندا. اولا سيدي رحموا على شهيد تونس، شهيد من شهدائنا الابرياء مختار المبارك، والرحمة والمغفرة له، نعزيه وعائلته وربي يصبرهم، والحرية والثبات لشعبنا العزيز. أنا حبيت نعمل الشريط هذا بما يخص هذه الجريمة البشعة اللي قامت ضد هذا الجندي البسيط اللي يعرف أسرار كبيرة على رشيد عمار وعلى حادثة الشعانبي، فيقع اغتياله من طريقة فرقة الموت اللي هي فرقة الكوماندوس. فرقة الكوماندوس هذه معروفة، وعندنا صور معناها وحطيناها، وعندنا أكثر من عامين ونص وإحنا نخرجوا في التصاور نتاعها. القناصة منهم القناص المشهور في القصرين قبل الثورة اللي صورناه، هذاك هو سيدي واحد من فرقة الموت نتاع رشيد عمار، والصور موجودين هكا على profil ي في الفيسبوك. هما عشرات، لكن رشيد عمار عنده المئات من هذه الفرقة الموت، أكثر من 500 مجرم مستعدين باش يقتلوا التوانسة، يقتلوا أربعة توانسة. هذه فرقة الموت، فرقة الكوماندوس نتاع رشيد عمار. كما تعرفوا الناس الكل، رشيد عمار راهو متواطئ مع بن علي، هرب بن علي لكن قعد رشيد عمار، ورشيد عمار أخطر 100 مرة من بن علي. توا قاعد يقتل في التوانسة دم بارد، كيما قتل معناها عبد الفتاح عمر وطارق المكي وطاهر العياري وانيس جلاصي وغيرهم، واخيرا مختار المباركي. أنا حبيت نوجه معناها نداء عاجل الى اهالي القصرين والى اهالي تونس كامله، شرفاء تونس، يلزم تخرجوا وتظاهروا يد في اليد ضد هذا العميل السفاح رشيد عمار. هذا هو مصاص الدماء، هذا هو قتل اكثر من 300 شهيد، مازال يقتل على خاطر الروح ولات عنده كالذبانه، يديه ملطخه بدماء الشعب التونسي. فيقوا يا توانسه، هذا المجرم راهو محتل تونس، ويلزم الجيش الشريف والامن الشريف ان يلقي القبض عليه، ويجب يصدر الحكم فيه ضد احكام بالاعدام، على خاطر الجرائم قام بها ضد الشعب التونسي جرائم كبيره، جرائم ضد الانسانيه، ومازال يتمادى هذا الشيء. راهو عاجل، راهو خطير، راكم ما تحاولوش توقفوا رشيد عمار راكم مش تحروا، راهي باش ترجع ديكتاتوريه اكثر من قبل. وراهو يخدم رشيد عمار تحت اوامر كمال طيف والحبيب عمار وحامد القروي، العصابة النوفمبريه، ويتلقى في تعليمات منهم وهو يطبق. هكا علاش حبيت ننبه ونعاود ننبه، راهو احذروا احذروا رشيد عمار وفرقه الموت، فرقه الكوماندوس. هذا حبيت نعمل الشريط هذا بما يخص الاحداث اللي صارت، والاحداث كلها ملفقه، ولا فما ارهاب لا حتى شيء. الارهاب راهو عند رشيد عمار، فرقه الكوماندوس، فرقه الموت. والسلام عليكم، تحيا تونس، وتحركوا شوية وفيقوا يا اهالي القصرين، يا اهالي باجه ويا اهالي جندوبه واهالي تونس كل من كامل تراب الجمهوريه، من الشمال الى الجنوب، من بنزرت بني قردان. العدو الاول هو رشيد عمار، هو رشيد عمار، ما تخلوش يتمادى، ما خلوش يتمادى. كمشه حفنة مجرمين ما باش يغلبوا 12 مليون تونسي. فيقوا. وشكون توا معناها اللي باش يدخل التاريخ في تونس، اللي باش يلقي القبض ويعدم رشيد عمار؟ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.